راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه العذاب الشديد. هذه ضرتني با ظهري ما عرفتش فيها السحور ولا ما نعرف اختي، بزاف بزاف اصاحبتي بزاف. هادو هنا، هادو هنا البنات نفركهم مزيان حتى هما. صباح الخير البنات، شالين صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نوضو نجمعو انا وميتي الدار ونجمعو اللوينه، والمهم غنحطها في هاد الكروسه، رجع شوية اللور ونحطها هنايا باش تبقى ساكته ليا، فهمتوا؟ لينا قضية كبده حبيبه ديالي، حبيبه ديالي. عرفتي البنات الدار انا بزوجتي منقولش لكم سخفانه سخفانه ديال بصح، وهذا الشيء هذا عصبني، هذا الشيء ولا كيعصبني، ولا كيعصبني هذا الشيء اللي كيبقى معلق هنا. مع ما عنديش فين نشوف، غنقول لكم اعصاب ديال بصح. واحد البيت عرفتي كي داير، عرفتي كي داير ومرون مرون. انا ما كنخلي ماما دير والو، ما دير حتى شي حاجة والو، خاصها تبقى جالسة حدايا. شدات ليا البنات السكاته، بغيتكم كاملين تنصحوني قولوا لي واش ناخذ لها شي وحده اخرى ولا كنعطيها لها ما كتبغيهاش، كتبغي تبقى شاده البزوله. الصراحة انا مرضت لي بزولتي، كضرني بزاف، واحد الالم ما يمكنش نقول لكم باش كنحس. راه شبعت بكا، غنحط لكم واحد الفيديو راه يمكنش، راه ما يمكنش، راه العذاب الشديد. هذه ضرتني دابا شي سيمانه وبرات، وعاود رجعت عاوتاني ضرتني، ما عرفتش شنو خصني ندير. ايوا لينا قالت لك لالا انا ما بغيتش ماما تعطيني السكاته، انا ما بغيتش السكاته تعطيني السكاته، لا زيدي زيدي وريهم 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 الكوزينة. شوفوا الكوزينة مجموعة بعدا شوية، ولكن يا البنات الكاميرا ممسوحة صح. واجيو تشوفوا البيت البنات، دخلوا وريهم شوفوا الدنيا كي دايرة. ما عرفتش انايا، ما عرفتش هادشي، كلشي مقلوب، كلشي ملون، كلشي ملون، كلشي. وانا دابا ما غنسكتش، عطاتني تا نعس البنات، عاد نوض، غنوض نجمع الروينه. وشوفي وريهم هنايا، شوفوا عاوتاني هذا نار يا اختي، كلشي مقلوب. عرفتي خاصني كل نهار ندير، كل نهار ندير نجمع حاجة. اليوم نخمل هذاك البيت وغدا نخمل هذا. البارح خملت الكوزينة سيقتها وداك الشيء، نعست ليا لينا خملت الكوزينة سيقتها. المهم ما كما شفتوها راه ما مروناش، دابا غادا نغسلها غير المعينات اللي كاينين ونمسحها غتولي مزيانه. وهاد البيت اختي، وهاد البيت البنات عطيوني شي حل وقولوا لي، قولوا لي واش الناموسيه نخليها هنا ولا نديرها جهة السرجم. بلاتي ندور، واش نديرها جهة السرجم جهة، ما خفت على البرد ديال البنية، البيت صغير مضيق ما كاينش فيه l'espace. وهذيك اللعيبة اللي كنت كنصور بها وديك الروينه، هادشي كامل خاصني نحيدو وما عرفتش والله ما عرفت. باقا كنقول واش نديرها هكا. انا في الاول كنت دايرها هكا، ولكن لينا دابا على البرد وداك الشيء ما بغيتش ندير في الناموسيه على الصليب. المهم تتنصحوني في الكومونتيرات، قولوا لي شنو، قولوا لي شنو ندير. وسيري سيري سبقيني للصالون، مالك راه باقا الله جات من الدار، باقا داخله مع الباب قلت لها صوريني. كلشي مقلوب البنات، حتى حاجة ما عندي مجموعة والو. شوف وهاد الزربيه، شوفوا البنات هاد الزربيه شريتها، ولكن شريتها قصيرة. فهمتوا؟ ملي كتاخذوا شي حاجة راه ماشي مثلا كتمشيو لهاد الدار كتلقاو هاد الصالون ديال الصالون الاخر، كل دار وسميتو، كل دار وكتكون كاين اللي كيكون الصالون ديالها عريض، فهمتوا؟ هادي ما جاتنيش هنا. قولوا لي شنو هو الحل اللي ندير لها هنا باش نغطيها وتجي مزيانه. ودابا غنمشيو نعسو لينا ونرجع معاكم. غنوقف الفيديو تا نعسها وعاد نرجع. يا كمينة يا حبيبه يا كمينتي. صافي. وهنا البنات راني دخلت للبيت بديت كنجمع فيه الروينه بزاف، عرفتي شحال ديال الحوايج راه ما يمكنش، ما عرفتش هذا واش عندي السحر ولا شنو عندي في الدار، راه بزاف تعيي تجمعي والو. وحتى انا مني ولدت داكشي ما بقاش داك التخمال اللي كنت كنخمل شحال هادي، فهمتوا؟ راكم عارفين. هو دابا عاد بديت كنطرف شوية بشوية، غنحيد عليا البيت ونبقى تاني كل مرة نحيد عليا حاجة. اليوم ما عرفتش صراحة واش غيقدني الوقت ولا لا باش نجمع البيوت بجوج ونقيهم ونقادهم ونسيقهم، حيت الصراحة الدار واخا هكاك دغيا كتنقى، خصك غير تنقيها وتسيقي مزيان، والبلاصة اللي دزتي عليها كتبقى نقية ومجموعة وما تخليش عا الروينه تجمع بزاف. وهذوك الحوايج البنات راه كاملين مصبنين، خاصهم غير يطواو، ومني ما كيطواوش كيبقاو محطوطين تما، راكم عارفين كيترونوا. انا كيجيب لي الله بحال توسخوا ولا بقاو مليوحين في الارض. وهنا البنات راه حطيت لكم الكاميرا زعما على اساس انها تصور كل شيء، حيت كنصور بالكاميرا الخلفية حيت هي اللي زوينة، الكاميرا ديال التليفون ديال اللور وما كيبانش ليا واش كنبان ولا ما كنبانش، وما عنديش هذيك السيبوره اللي نحط فيها التليفون، ما كاينش كندير تنحط التليفون باش يشد ليا البلاصة كاملة. انا راه تا صورت عاد لقيتو شاد غير واحد شوية. والمهم هاد الحوايج كاملين غنديهم لهداك البيت اللي كنجلسو فيه، البيت الاخر، ونطويهم تما. وهذا غنخرجو، المهم غنخرجو نخملو نفركو فركه ديال بصح. ايوا يا البنات غير تبعوا وشوفوا شنو غيخرج من هاد البيت، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. وشحال ديال الحوايج هانتوما هادو كاملين غنديهم ليها باش نطويهم، نجلس نطويهم على خاطري، فهمتوا؟ وعاد نجيبهم نرجعهم للبلاكار. قربيش لي خليني نعس. هادشي كامل البنات غادي نديه لهيها ونطويه. مكذبش عليكم هاد البيت غنخملو شي تخميله تكون ناضيه، غادي نخملو دابا. قررت انني ندير شي تخميله فعلا تاكا، فهمتوا؟ وهاد الطابيات غنصبنهم حيت الصراحة ضرني على قلبي قسما بالله البنات. وحتى الناموسيه، فهمتوا؟ الناموسيه راه مكرفصه كرفصه، ما بقاتش صافي، تخسرت وتعوجات، ما بقاتش خدامه. غنديباني بيها وصافي، الله يجيب الرزق نبدلها. كتعصبني مع ديك الحفاري اللي فيها، ولات محفره صافي مشات. ما عرفتش واش كتشوفوني ولا لا البنات، راه كنصور باللور ديال الكاميرا حيت هي اللي كتجيب التصوير زوين، فهمتوني؟ دابا بيتي قررت اليوم، شوفوا انا الحاجة ملي كندير فيها راسي صافي، قررت اليوم غادي نفركو واحد الفركه ديال المعقول، فركه ديال بصح. قررت غادي نفركو، ما غنخليش شي حاجة هنايا. كلشي هادشي اللي كتشوفوا فيه غادي نفركو، غادي نبدل هاد البلاصة. انا قلت لكم قولوا لي فين ندير الناموسيه، ولكن وقيلا غنديرها نجرب وشوفوا نتوما الا جاتكم زوينة قولوا لي خليها، ما جاتكمش زوينة نرجعها كما كانت. المهم هادشي غنخرجو من هنا باش نقدر نخدم على خاطري. دابا بنتي خصني نجيبها حدايا. شوفوا البنات، بلاتي نجي نوريكم وتشوفوا. شوفوا الروينه. طفيت سميتو. شوفوا هاد البلاصة البنات، شوفوا كيفاش محفره، شفتوها؟ بلاتي نمشي من هنا باش نوريكم. شوفوا شفتوها كيفاش محفره، حالتها ويام. هاد البلاصة طالعه، هاديك هابطة. مهم دابا انا غنحاول نبدل الديكور ديال البيت اليوم. هاد الطابيات غنحيدهم باش نصبنهم حيت تكرفسوا. اليوم غنصبنهم صافي. انا مني طلعت ليا وهذيك اللعيبة هذيك كنحيدها حيت كدايرها كندير فيها، دايرها كنصور فيها داكشي ديال القصص، فهمتوا؟ صافي الروينه مقلوبة الدنيا. المهم غادي نقاد هادشي وغادي تشوفوا كيفاش غادي يرجع. الصراحة البنات ما خلاتنيش لينا ندير والو، خلاتني ندير حتى شي حاجة، والدنيا مقلوبة وداري ما عرفتش فيها السحور ولا ما نعرف اختي، بزاف بزاف اصاحبتي بزاف. دابا انا كنبغي الحيوط يكونوا نقيين، ما كرهتش نصبغها. حبيبي ديالي حيدت كلشي، حيدت الخاميه. شوفوا داك الشيء خصو يتصبغ الصراحة مع هاد الشتا اللي دازت. صافي غير دابا غادي نسيق ونقلب الناموسيه. هانتوما معايا. غادي نسيق البنات وغادي نرجع الناموسيه هنا، ومن بعد نسيق هاد الجهة عاوتاني حيت ما عنديش فين نخرجهم. وهانتوما معايا. شوفوا البنات هذيك البلاصة ولات غامله الصراحة، واخا مسحتها، شفتوا مسحتها ما تمسحاتش. خصو فهمتوا، خصو هادشي هذا يتصبغ ان شاء الله. نصبغو ما نخليش هكا والو ما يتمسحش. حاولت معاه ولكن والو. شوفوا البنات حيدت هذيك السرجم، غادي نديها نفركها مزيان في الطواليت حاشاكم. وهاد البلاصة هاد الشبكة هادي اللي دايرة على حساب شنيوله وسرق الزيت واي حاجة، غسلتها حتى هي. شوفوا التيد غنجيب لها دابا نشللها صافي ونكمل التسييقه هنايا. هادو هنا البنات نفركهم مزيان حتى هما، نخلي ليا الدنيا مغبرة. شوفوا انا راه ملي كندير شي حاجة هي نديرها من يدي هي ما نديرهاش، هي الطبع ما عرفتش زوين ولا خايب. المهم راه التليفون راني حاطاه واحد الحطه ماشي ديالي باش غير يطيح ليا. ما كنلقاش البنات انايا اغلبيتكم كتعجبهم les vlogs هكا، ولكن ما كنلقاش علاش نحط التليفون. ان شاء الله غير نشري باش نحط التليفون وغادي نطلع لكم فروضكم. نحيد التليفون باش ما يطيحش ليا. الدنيا مرونة. شوفوا حكيت هادشي بعدا، حكيتو مزيان. هانتوما خيا هادشي هذا اللي خصو يتسبغ. هو هادوك راه غسلتهم تما، غسلت هادوك سراجم تنرجعهم. دوك الحوايج حتى همايا. رجعت هادشي هكا، حيدت الخاميه، رجعت هادي السرجم، تنصب انا دوك الطابيات هذا غادي نرجعهم هنايا. والصباغه كما قلت لكم حتى يسخن شوية الحال وغنصبغ. خليت هادي بحال هكا، خليته خاوي كتسمعوا الهضرة كترجع. المهم البنات الشيء الاخر تنكملو، غنلوح لكم الفيديو هكا، والشيء الاخر نكملو لكم في الفيديو اللي جاي باش هكا نبقى نلوح لكم بانتظام وما نتعطلش عليكم. تهلاو في راسكم، غدا ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وما تنسونيش نهائيا من الكومونتيرات ومن اللايكات ديالكم، هما اللي كيعاونوني.